الحقيقي. انسان عنده محتوى زوين شجعو، ماشي كتشجع ليا وحده تافهة ضاربه لك فرقه بصدرها وطالعه قالت لك باغا تتزوج. اش من جواج؟ هادي راه الحقيقة الاخوان. علاش ما كتبغوش كلمة الحق؟ علاش ما كتبغوش كلمة الحق؟ بغيتي نفهم دابا ملي كنهضروا معقولين كنتسماو حقا الحاسة محساد، هادي الهضرة ما كتقولوا حتى شي حاجة ديال المنطق. لا خاص. يلا ودويو بالحق، يلا ودويو دابا بالحق في البرنامج commentaire، اسمع يلا. البرنامج، اسمع غنقول لك البنات علاش كيطلعوا تما كاينه. البنات كيطلعوا تما كاينه ماشي على ود الزواج، of course، parce que اللي الانسان غادي يطلع بلا ولي الامر ديالها في واحد البرنامج، يعني كتقول برنامج الزواج، هذاك راه ما عندهمش رجاله في الدار، okay. هذاك كتطلع ديك البنت انها باش تطلع ال compte ديالها فقط، باش تقول لي البنت غتطلع تزوج بلا ولي الامر ديالها، هذاك راه ما زواج من حتى شي حاجة. واي بنت طالعه تزوج بلا ولي الامر ديالها راه هاربه من الاخر، راه لا. هاربه. حكمتي عليها بلاك، حكمتي عليها. ما تقولش هريبه بلاك، قول اي وحده غطلع عندو بحال هكا راه ما عطياش قيمة لراسها. هاربه. هادي بحال حكمتي عليها هريبه. هاربه هاربه، ما عندهمش رجاله في دارك، هاربه. اي وحده كتمشي تطلع عند الفقيه باغا تقول لك باغا نتزوج، هاربه. شنو انا كيفاش قيمة لراسها راه. كيفاش انا واخا بلاتي، كيفاش انا غادي نتزوج بواحد الانسانة، كيفاش انا غنتزوج بواحد الانسانة شافت 30,000 ديال البشر في live؟ ما عطاش قيمة لراسها. وراه هاربه هاربه. علاش؟ كيف ما هي غادي تقدر تطلع، اسمع، كيف ما هي غادي تقدر تطلع، لسن، كيف ما هي غادي تقدر تطلع تفتح الكاميرا وتبين وجهها وتقول لك لا لو كاين لا ما عجبنيش، لا عنده ال moustache، لا نزار السبيتي الله يرحم راه عنده الوالدين. ما عندوش اللحية، alors que شنو؟ قيمة لراسها ما عندك ما عطياش قيمة. بان ولينا بطاطا كنتخيروا هنايا يا راجل. تيندر هذا. راجل. تيندر تيندر، انا تيندر اللي كنعرف، تيندر هو اللي بحال ما هكذا تيندر. واحد الدقيقة خويا، واحد الدقيقة غنجاوب معاد. معاد اسمعني نقول لك واحد الهضرة، أنا راه ما كتخلعني لا أنت لا البوليس ديالك لا الطاليان كاملة، سمعتيني؟ راه ما كنتخلعش، راه ما كنتظهرش، ها باش تكون عارف، راه ما غاديش تدوخني يا حبيبي. إلا كنتي كتعنى بالجنسية الإيطالية بصحتك وراحتك، ما كاينش المشكل، أنا راه ما غنرجعش للور. واش دعقتك؟ اسكت ورد واسكت، اسكت وردة، سمعتيني؟ وهاد الشكاية واش اجي ودخل الحبس راه غتطل واحد 3 سنين ولا 4 سنين وخاص نحضر وكيفاش وعلاش وشنو درت وشنو فعلت. طاليان ما يتسوقوش لكم طاليان. وانت اخويا هشام راه مريض هذاك، راه طاليان كاع ما مريض. يتسوقوا لكم في الطاليان. والله وما غيتسوقوش لينا. لا لا وفي ماشي نفس ما الوقت يتسوقوش، ماشي ما يتسوقوش، اصبر. الطاليان ما يتسوقوش ليهم اصاحبي. غير بلاتي، الطاليان ماشي ما يتسوقوش، تسوقوا الطاليان، ولكن غير باش تعرف ان واحد الانسان كيدير حوايج خايبين وغادي يمشي déclarer هو اللي غادي يمشي فيها. الطاليان ما يتسوقوش ليهم، ما يتسوقوش. انا غير انا هاد السيد هاد، اسمع اسمع، واخا شنو الشكاية؟ اياه اي يكتب الشكاية ديالو غيعيطوا لعثمان مالك. اسيدي هاد السيد هذا كيدير واحد ال live ديال الزواج بالنسبة للمغاربة في بلاد ديالنا، ماشي هنا في الطاليان. كيدير واحد الزواج لواحد الدولة ديالنا حنايا، وكيطلع البنات وكيسولهم واحد الاسئلة اللي هي خادشه للحياة، واش متقوبه، واش هادي، واحد الاسئلة اللي حنا عندنا عيب في المجتمع ديالنا. انا كننتقد ديك ال concept ديالو في المجتمع ديالنا المغربي، داكشي ما عندناش، بان كيطلع بنات البلاد وكيسولهم اسئلة اللي محرجه، واش انت هادي.